يا الله صبحنا وصبحت الشياطين ويانا. شارع يصوصي، لا وحده مواعده، هذا جاي عيد الحب، لا وحده مصاحبه، شنو كش ماكو، لا وحده مخضر بيها شعر، سوي لها عالوشه، سوي لها طرقاعه، كش ماكو. عبيد شلونك؟ شلونك زين؟ ولك معانا مخضر شاربك، بعد شوي اخلص الوجبة بيك. اما عبيد هلا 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 ابراهيم، شنو هاي؟ شلونك زينة؟ صباح الخير. دوختيني بنت الكلاب، دوختيني. النعاد. قلت لك ام عبيد ها ما علي تزدحام. لا كش ماكو. قلت لك قلت لك شنو هذا مش كذا شعار. هسه بعد شوية احط لنا هاي العالم. كبرنا بعد. قلت لك خو ما علي تزدحام. لا لا ماكو ازدحام، تونا فتحت. رزتينا؟ لا لا طارت من الصبح. قلت لك ودتنا عليك خاتون، ودتنا عليك خاتون. هاي وانا بسكم وراها ثقيلة. انت اي تريد تاخذ خيط. ما اجيبها يمي. انا اجيبها واجيب. جيبيها روح بسرعة. روح عبيد تعال طب راح تجي الخاتون، حتى كنس بعد ما فيك. تعال عبيد بعد خالتك ومصاريها. شنو عبيد كان عالك فالد، انت فالد، شحال الرزق. جيت يا هاي بالله جيت يا خير. خاتون صباح الخير. اهلا صباح النور ست ام العلوم. شلونك ام عبيد؟ احترمي نفسك، مو ام العلوم، فخريه خاتون. شنو غيرت النفوس؟ شنو غيرت النفوس؟ ها صدق لو قالوا بالمثل الفلوس تغير النفوس، نعم غيرت النفوس. ام عبيد احترموا نفسك، هسه اقطع الغدا. علميني ايه بيش الساعة؟ تأخر وقت ما عندي. فوت. عندك خيط؟ عندي خيط. تنظيف كشرة؟ بشرة؟ عندي حتى ما ندعي. زين نفختك شو اسمه؟ لا عندي شيش كباب. ما متعودات على الحداثة. خيط خيط عندك؟ عندي تفضلي. بشرتي كلش حساسة، ما تتحمل. احط لها بوطرة. ما تتحمل. احط لها بنج. اذا نفسك حار يطلع عندي حب شباب. لا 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 بيها حساسية ما اريد بنج. هسه ما يطلع عندي حب شباب. لا لا ما يطلع تفضلي. حب اطفال ما يطلع. ابد. وما اطقق. شو تسوي جاي ما سأل علي ام عبيد الحفوفه؟ اعرفك واعرف سوالفك، تعبانة تغارين. اي. وين شوفي لا شيء. اهلا اختي فخريه خاتون بعد روحي. مبروك على هذا صبغ البيت، جدا حلو ويجنن. صراحة. oh my God، الحكي شحالاته صراحة. انا سمعت عنك هواي. ولو كني ما اعرفك انا قبل، بس قالوا كحفافه. طراز اول. اي ان شاء الله. بس شو عوزك؟ عوزك ذني الطخم رئاسيات هنا تصير البيت. انا ما عليك شو جيبي لي؟ شنو؟ واذكر كرسي ساكن شو اسمه؟ طخم؟ اي انت لفظ ما تلفظي، اجيب طخم؟ ام العلوم ست شو اسمك؟ لا رجاء مو ام العلوم. مو ام العلوم، ست خاتون. ست خاتون اي فخريه خاتون. فخريه خاتون تفضل خليني احفك بعد قلبك بعباتك. ما عندكم اطفال؟ لا كلش بس شباب ما عندكم. لا ابد. اهم شيء شباب ما. لا ماكو. لان كلش رجلي اوي هاي رجلي هاي شو اسمه relax. relax؟ شو اسمها ولد؟ relax relax. اي تعال يكون ماكو شباب بالبيت. لا لا ما عندنا. تعال لانه رجلي يقتلني اذا ادرى. تعال ماكو. وين على كيفك؟ رجاء هاي ترى تدوخني ورد اخذ شوي. جهة حساسة. اختي ام كريم تروحين يم تجي class مالتي لا تنباق صاير بوك. okay هاي الفلوس. الشنتايه مالتي خذيها معك. لا شوف اي الشنتايه اهم شيء الشنتايه. ام العلوم ست خلود. فخريه خاتون. فخريه فخريه عند خيطين والله شوف يا خيط يلوق عليك. اختي ام عبيد. ها هذا اشر عليه ملابس للاغا. لا لا انا خيطي هذا لا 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 ما اخذ ابد. اذا وشك ثالث وشك تالف. شنو تالف؟ يعني خربان، يعني بشرتك تعبان. وجهي اني خربان؟ ايه هاي غيرة النسوان. وين عليك؟ اختي ام عبيد اشتغلي بدون حكي زايد. ولا تسأليني شلون تعرفتي على الاغا. الاغا شلون تعرفت عليه؟ ما سألتيني اختي، الاغا كنت بحفلة باسطنبول. وصلت لهناك؟ اي صراحة. لقيته قاعد وحده وانا قاعدة وحدي. بس على كيفك هاي وزناتي كلش اخاف عليهن. صارف عليهن ابر بقد. اي لقيت الاغا بحفلة. ايه صراحة ما عنده وحده يرقص وياها. حلو. رقصت وياه، رقصت رقص. اويلي يابا. انت قمتي ترقصين؟ الاغا قال له هيك رقاصه زوجي لو ما اريد. اويلي. وانت ما محلتني. اي الشعر اللي بالخشم شلون اتخلص منه؟ انا اخلصك منه. فرقصت ويا الاغا، اول رقصه الي شال 5 ملايين دولار وطاني اياها. هذا شنو؟ هذا ملقط. هذا ملقط. شنو هذا فحم قدامك؟ هذا مو ملقط. مو هو وشك شعره طوال بانا، خاف احط لك ناعم ويركز، لان بشرتك ناعمة. هي هاي غيره النسوان. هذا ما يشلع، ما يشلع. ما يشلع. انا هم تعلمت مثلك احكي، ما كله مده. يراد لك واحد من التجار. شوفيني الاغا شنو والله شلون تعرفت عليه؟ الاغا غير قلت لك شلون تعرفت عليه. شغله شنو؟ شغله وكيل حصري مال شركة شيبس. ليز. هو مو اتنسى عزيز. اي مالته، هو شركة خاصة به. هو اصلا اسمه ليزو. ليزو؟ اي اسم الاغا. شكرا على الفرق لا عزب. اختي شنو هاي خاشوقه؟ يابا مال بسامير هذا ابو قلب الحب، شنو هي؟ هاي خاشوقه مال شاي. يابا انت ما تشوفون هاي الفتحة البسامير. اي يعني هم استعمالين. اي وعنده استعمال ثاني، خليني اورجيك. والله شنو؟ هذا شرع البسامير. هاي شنو هاي اختي؟ واذا ما يشلع ادقه. ادقه. راجعين على الطريقة الاولى. احسن والله كلش. على الخاشوقه؟ كلش احسن. هاي البسامير حطيتي بس ليش؟ حطيتي ما وشك. عندك هاي اللي يا هي عالوجه. عندي؟ لان الاغا كلش ما يحب ال الملاس. اي وجهي مو غير شيء. وجهك نفسك حار كلش. oh my God، شوف ام العلوم والله. ام العلوم شنو؟ وين راحت ام كرم؟ وين راحت ام كرم؟ ام كرم ام كرم جيتي باردة باردة. السيارة الباب مالها مسدود. السيارة الباب مالها، بس كل ما اذتك كلش تعرفيني. اقول لك ماكو ابن عمه بالخاله هيك اصير مثلك. منو؟ هو هذا رجلك. اكو بس تتعبي. شلون؟ يردون مواعيد والتزامات. انا اصير مثلك، ايش مالك؟ محجوز. ها؟ انت مو متزوجة؟ يا طلقك. تردين طلقين؟ صدق؟ اقول لك عود. وصديق ليش تردين طلقين؟ خل اللقمة الزينة اسويها، اللقمة النظيفة، وانا فوقها صاحب علي وما راضي. ما راضي. اي اقول لك هو هسه التاجر سجل business ما سجل؟ صراحة انطاني بيت 200 متر وست طوابق. سبعة مو ستة. اي سبعة. انت تدرين البارحة الست خاتون وين؟ وين؟ بقطر تباوع على اللعبة. بقطر تباوع على اللعبة. ابراهيم بايش كتب روح عليه. ابراهيم بايش ورئيس الفيفا، شو اسمه؟ الفيفا. قال لهم العلوم لو ما اريدن. جردان عدنان الدرجال خابرنا ورفضت. هيك؟ اي. الجمهور سوى دول خاتون لو ما اريد كذا. الجمهور كله خيل على ام العلوم. لازم ليش؟ انت عندك رسوه بيت ابو شاهين؟ ها؟ لا ما نعرفه هذا. ما تعرفونه؟ سخنتيها. لا اختي خليني اسولف لك، خليني اسولف. الصراحة ايه وحتى ما انت تدرين ميسي يراسل بيها، يتوسل بيها تواسل. ليش مو شيء جائزة The Best هاي الاخيرة اعطوني اياها وطيحت عليه. اي عافية. الكره الذهبية جاب لي اياها الاغا، قلت له ما اريد اعطيها ميسي. محمد صلاح ايش فيه؟ زحف عليها مرتين ورفضت. لا قبضتها مرتين. اي عن جد. هسه اخذ خيط ضروري وشاهين. تدرين ابو ذنون الله يرحمه؟ مو ابو ذنون، قدوري. قدوري، فاتح على اوراق قدوري. فاتح. كملي الخيط مالك. والله شو ما ادري. نقضيها ويا ابو شاهين ويا قدوري. قاعدين بالسيارة، شو بالسيارة؟ اخ ابو سامير. اخ ابويا. شنو هذا؟ مو شعر. هذا رسمه النخل. شلون رضى بيك؟ ما بدي اعرفه. شنو هو احسن منه ما يرضى بيه؟ ها والله عمتو شنو هذا الشعر؟ مو حسبات رجلك، حسبات كل رجوله مثل شو انقلبت قلتها، مو حبات رجلك. كملي الخيط كملي، انا راح اخذ الغرفة لا تكون مكملة. نامي. نجيب لها عالي وكملي بابا، من حرقها غرفة حرقها بجد. وين؟ غير عرفتك تخربين بشرتي. لا هذا شعر طوال. اختي كمليني وراي عندي اجتماع. ام كريم ام كريم ام كريم ام كريم كريم شنو كريم خيانة موتيه. لا ولد خيط هذا شعره كبيرة وكلبت. شعره كبيرة بالغلط بالغلط. بالغلط. قل لك ايمن حسين منتظرك بالباب. ايمن حسين؟ اي ايمن حسين روحي له. منتظرك بالباب. كملتيها؟ وين؟ تمنيتها. اما ابويا شفت علاقاتها؟ من على ابويا ابو حتى علاقات هذه الفلوس. فلوس ايش؟ كان علي انظف والباشا يجينا براسي. انت تاخذين من الخاتون فلوس؟ يا نعال اقول له فلوس تقول له خاتون. اقول لك ها هي تدرين بيها مهلسه ربع ما وجت بدراجه مهلسه. كان شلون انظف لابوي الخاتون؟ شلون؟ شغال فلوس على باب الله الفتحة من الصبح طالعه. بابا الله مو هي علستني. علستك؟ كان كنت صار الساعة هنا بالحفله وياها قطعه 200 انا 7 طوابق. مو كاظه علي مسمسكات. مسمسكات؟ انا اريد فلوس. ابو ذنون الله يرحمه. ايش بيه؟ ما ادري ابو ذنون. ها ابو ذنون ما اقول له لو ما قلت له. الفاتحة على روح قدوري. قل رجع ابو ذنون قل عدل. انت تدرين ابو ذنون الله يرحمه ايش سوى؟ مو ابو ذنون ذا قدوري. ابو ذنون عدل. الفاتحة على روح قدوري. تقول انت قول. زين. عندك خيط؟ عنده خيط، شكو من العلوم سولفيني. تنظيف كشرة بشرة؟ لا، تنظيف اذانات. تنظيف كشرة. يا عادي تنظيف اذانات عندي.